بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. في هذا اليوم الخميس 21 من شهر العاشر من عام 1436 جئت إلى أبها فرأيت الغيوم ففرحت، قلت غيوم بركة وخير وأمطار، لكني تفاجأت بأن هناك أدخنة ودخان يخرج، دخان غدر وخيانة وفجور وتعد على المسلمين. نعم هو دخان، أقوله دخان لأنه سرعان ما يزول بإذن الله تعالى، ويبقى الخير في هذا البلد وتبقى الطمأنينة في هذا البلد. ما حصل اليوم من حدث أرقنا، أقض مضاجعنا، هزنا أعظم هزة، حدث تفجير في مسجد الطوارئ في منطقة عسير، ولم يختر إلا المسجد ولم يختر إلا وقت الصلاة. أقولها شرف لمن مات في ذاك المكان، وعار وذل وصغار لمن فعل هذا المنكر العظيم والعياذ بالله. شرف لمن مات، نرجو الله أن يجعله من الشهداء، أن يموت وهو في صلاته. قد يعيش الإنسان بما يستطيع وعلى راحته وبكيفه، لكن أن يموت لا يمكن للإنسان أن يختار متى يموت ولا كيف يموت. فإذا اختار الله لك ميتة طيبة على صلاة وطهارة وفي بيت الله ومرابطا في سبيل الله، فنرجو الله أن تكون رفعة لهم في الدنيا والآخرة، ونرجو الله أن يربط على قلوب أهلهم وأولادهم ومن بعدهم، وأن يربط على قلوبنا في فقدنا لأحبتنا وفي زعزعة أمننا، كما نرجو له سبحانه وتعالى أن يكتب الذل والصغار على من فعل هذا، وأن يكشف الله عز وجل أسرارهم، وأن يهتك أستارهم، وأن يبين عوارهم. ونحن من هذا المكان وفي كل مكان وعلى كل منبر وفي كل ملتقى دعوي وفي كل عمل خير وبر نشجب ونستنكر وندين، ولا نقف عند هذا، بل نقول نحن رجال أمن، نحن الأولين في الصف، نحن الذين سندافع عن وطننا، ندافع عن أمتنا، ندافع عن هويتنا، ندافع عن وحدتنا، كبارا وصغارا، رجالا ونساء. ومن هذا المنطلق ومن هذا المكان أعلنها أننا رجال أمن، بل وفي أول الصفوف مدافعين ومنافحين بالفكر وبالعقل وبالتربية وبالإعداد وبالدعوة، بل وحتى في ميادين الشهادة والنصر رفعة لنا وعزة لنا في الدنيا والآخرة. اللهم انصر دينك وكتابك، واحمي بلادنا وأدم وحدتنا وأمننا، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على نبينا محمد.